أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله سبحان الله. والضحى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. والضحى ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى ووجدك وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله